سلام البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم غادي نديرو les pâtes بالخضره كيجيو بنان ولذاذ كوصفه ديال العشاء، كتجي خفيفة ولذيذه. نخليكم مع الطريقة. بالنسبة للطريقة كندير واحد الكاميله كبيرة كندير فيها الماء وكندير فيها الملحة والبزار والزيت وكنخليها حتى كتغلي وكندير فيها les pâtes باش طيب مده 10 دقائق. كناخذ مقيله كندير فيها الزيت والثومه وكنشحرها مزيان، ومن بعد كنضيف ليها فلفله قطعت على هذا الشكل، courgette وخيزو. دابا غادي نديرهم يتشحروا ونرجع معكم. وهنا بعد ما ضفت الثومه وشحرتها مزيان، من بعد ضفت الخضر. بالنسبة للفلفله تقدروا ديروا فلفله الوان، اي فلفله تواجدت عندكم. انا تواجدت عندي غير الخضرة. غادي نشحرهم مزيان، نخليهم حتى يترخاو مزيان ونرجع معكم. Spring is an icon, a Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You وهنا بعد ما طاحت لي الخضرة كنتاكد انها دخل معها الطياب مزيان. كنضيف واحد السلافه عامرة ديال مطيشه المركزة، كتباع في المتاجر ولا في المحلات. وكنضيف واحد الكمية ديال الزعتر على حساب نتوما واش كتبغيو الزعتر. انا ضفت كمية بزاف، نتوما ضيفوا على حساب نتوما واش كتبغيو الزعتر ولا لا، كيجي بنين. ومن بعد كنعاود ناخذ ديك الزلافه نيت اللي خويت فيها مطيشه، كنعمرها بالماء وكنخويها وكنبدا نخلط. وبالنسبة للتوابل فيها غير الملحة والبزار، وتقدروا تزيدوا الحار الا بغيتو. انا ما زدتش الحار على حساب ما ماشي كلشي كيبغي الحار. وصافي ونخلطها وندخل معها داكشي مزيان. هاد الاكلة كتجي صحية ولذيذه، عاد les pâtes ديال الزرع، يعني اكله زوينة. Fill my heart with song and let me sing for. دابا بعد ما حركتها مزيان وخليت هذيك المطيشه دخل معاها شوية ديال الطياب مع الخضرة، بديت كنضيف les pâtes، كنضيف شوية بشوية شوية بشوية. غادي نبقى نضيف ونحرك نضيف ونحرك حتى يتجانس مع هذاك الشيء كامل. وخليكم مع الفيديو. Oh, in other words, oh, in other words, oh, no, in other words, I love you, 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 you. I love you. وهذا هو الشكل ديال سباكيتي الخضرة، كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي لذيذة وصحية في نفس الوقت. سباكيتي ديال الزرع وفيها غير الخضرة. كنتمنى انها تعجبكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. خليو لي تعاليق وخليو لي j'aime، وبالصحه والراحة. كنتمنى يعجبكم الفيديو.